هادشي اللي بغيت نقول لك استاذ. الحمد لله. بالضبط. استاذ غزلان، دابا كيفاش الانسان يحاول ولا نحاولوا جميع نكرموا نفوسنا؟ كيفاش نعطيو قيمة لراسنا؟ كيفاش ما نشوفش راسي انا ديما قل من واحد اخر؟ مع العلم راه الله سبحانه وتعالى كما قلنا راه خلقنا كاملين سواسيه. كاين واحد الامتيازات ما بيناتنا كتخلي الانسان ما يشوفش راسو بحالو بحال الاخر. كيفاش يعطي قيمة لراسو؟ ان شاء الله، واخا. ان شاء الله. هي راكي قلتي في طيات الهضرة ديالك، قلتي الكلمة اللي غادي نبداو منها ننطلقوا. لا كنا بصح غادي نبداو دابا على النفس ديالنا، لان اول مرة قلنا بان كاين دوائر كتذكير، وحده في قلب وحده. والدائره الدخلانيه اللي هي الاساس هي علاقتنا بالله، والدائره اللي كبر منها مباشرة هي علاقتنا بنفوسنا، وموراها غادي.